بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Bienvenue sur Français Simple. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. إذن حلقة اليوم غادي نهضرو على واحد الدرس من لي طون دو لانديكاتيف اللي هو لو باسي كومبوزي. كتذكير لو طون دو لانديكاتيف فيه لي طون لو بريزون لامبارفي، لو باسي سامبل فيتيغ سامبل، لو باسي كومبوزي بليسكو بارفي، باسي انتيريور فيتيغ انتيريور. إذن اليوم غادي نهضرو على لو باسي كومبوزي. كما ديما الشرح غادي يكون بالدارجة. إذن شنو هو لو باسي كومبوزي؟ On utilise généralement le passé composé pour exprimer un fait passé achevé au moment où l'on parle. إذن le passé composé كنستعملوه pour exprimer un fait passé باش نعبرو على واحد الحدث passé اللي هو داز في الماضي. achevé au moment où l'on parle. achevé يعني منتهي مكتمل، يعني في الوقيته اللي كنهضرو فيها au moment où l'on parle، في ديك اللحظة اللي كنهضرو فيها كان داك الحدث كان داك لو في achevé يعني كان ديجا سالا. باغ اكزومبل جي شونجي لامبول سو ماتان، غيرت المصباح هذا الصباح. يعني هاد المصباح اللي غيرت، هاد لو في ديال لو شونجمون راه درتو وساليتو، يعني ان في كي تي او باسي يعني جي شونجي يعني شي حاجة اللي دازت اكومبلي يعني سالات، درتها في لو باسي وساليتها في لو باسي. جي شونجي لامبول سو ماتان، غيرت المصباح هذا الصباح، يعني واحد لو في اللي كان هو في لو باسي وسالا اشوفي يعني اللي ساليناه. اكزامبل دو nous avons remporté une première étape، لقد فزنا بالمرحلة الأولى، يعني ديك ليطاب الأولى ربحناها. remporté راه في لو باسي كومبوزي. nous avons remporté لقد فزنا في المرحلة الأولى، يعني لو باسي كومبوزي كنستعملو في واحد لو في باسي يعني في واحد الحدث اللي هو في الباسي في الماضي. achevé au moment où l'on parle يعني اللي سالا في الوقيته اللي كنهضرو فيها. كنستعملو أيضا و l'utilise également à la place du passé simple à l'oral، يعني كنستعملوه بلاصة لو باسي سامبل في لوغال. لوغال هو الشفوي أولا الشفهي، يعني ملي كتكون كتهضر مع شي واحد راك كتستعمل لو باسي كومبوزي عوض ما نستعملو لو باسي سامبل كنستعملو لو باسي كومبوزي. mais également à l'écrit dans les énoncés de faits historiques، يعني mais également à l'écrit يعني حتى في الكتابة في لي غومون وداكشي الآخر كنستعملو الباسي كومبوزي غير في الحالات اللي كيكون عندنا أحداث تاريخية دي في هيستوريك. يعني ملي كيكون عندنا شي حدث تاريخي كنستعملو الباسي كومبوزي. دون لي ديبيش دون لي ديبيش لي زارتيكل دو جورنو. دون لي ديبيش هما الرسائل، لي زارتيكل دو جورنو المقالات الصحفية. إذن كنستعملوه في لي في هيستوريك يعني الأحداث التاريخية. دون لي ديبيش في الرسائل، لي زارتيكل دو جورنو المقالات الصحفية. باغ اكزومبل Diderot est né le 5 octobre 1713 et mort le 31 juillet 1784. إذن Diderot est né le 5 octobre. هنا استعملنا le passé composé، le verbe naître في le passé composé، l'auxiliaire être plus le participe passé. عندنا هاد لو في اللي هو في الباسي. إذن ولد ديدرو في 5 أكتوبر سنة 1713 وتوفي في 31 من يوليوز سنة 1784. إذن هاد لو في هو في باسي استعملنا لو باسي كومبوزي هو هذا إني. ديدرو إني هنا استعملنا لو باسي كومبوزي. إذن هنا كنستعملو لو باسي كومبوزي أيضا في الشفوي في لورال كنستعملوه في بلاصة لو باسي سامبل، وكنستعملوه في الأحداث التاريخية لي في هيستوريك دون لي ديبيش الرسائل،
لي زارتيكل دو جورنو، المقالات الصحفية. إذا هنا في هاد الحالات كنستعملو لو باسي كومبوزي. لو جيج a rendu hier son verdict. أصدر القاضي حكمه يوم أمس. إذا هنا استعملنا لو باسي كومبوزي، يعني واحد لو في اللي هو دار من قبل وسالا من قبل. يعني هنا hier هو البارح، يعني دار البارح وتسالى البارح. يعني صافي واحد لو في اللي دار في الباسي و اشوفي اللي تسالى في الباسي نيت، يعني صافي راه دار في الباسي وتسالى في الباسي. هنا استعملنا لو باسي كومبوزي. لو جيج a rendu hier son verdict pour exprimer une vérité générale. باش نعبرو على واحد الحقيقة عامة، يعني شي حاجة اللي كلشي عارفها. il n'a jamais été aussi épanoui. عمرها ما كانت épanoui منفتح، يعني عمرها كانت منفتحة. هنا استعملنا لو باسي كومبوزي. جامي ادفيرب، هنا غير دخلناه بين لوكسيليير و بليس لو بارتيسيب باسي. pour exprimer une vérité générale، للتعبير عن حقيقة عامة. يعني عمرها كانت il n'a jamais، يعني أبدا عمرها ما كانت منفتحة. il n'a jamais été aussi épanoui، عمرها ما كانت منفتحة. à la place du futur antérieur، يعني كنديروها بلاص لو futur antérieur pour exprimer un fait qui est sur le point d'être accompli. يعني كنستعملوه بلاص لو futur antérieur باش نعبرو على واحد الحدث اللي غادي يسالي ديك اللحظة. يعني في ديك اللحظة راه غادي يسالي، هو راه باقي مسالاش ولكن غادي يسالي في ديك اللحظة نيت. j'ai fini dans 2 minutes. j'ai fini أنهيت في دقيقتين. هو راه ماشي في لو باسي، ولكن هنا بغينا نقصدو بها لو فيتير، يعني واحد غادي يسالي ديك اللحظة، يعني ديك اللحظة اللي كنهضر فيها راه غادي يسالي. جي فيني هنا استعملنا لو باسي كومبوزي، واخا هكداك راه هنا عندو داك الدور ديال لو فيتير، يعني راه غادي يسالي في ديك اللحظة غادي يسالي. جي فيني هنا استعملنا لو باسي كومبوزي، يعني كنستعملوه بلاص لو فيتير انتيريور pour exprimer un fait qui est sur le point d'être accompli، يعني باش يعبر على واحد الحدث اللي غادي يسالي في ديك اللحظة. avec la conjonction si، يعني كنديرو مع la conjonction si pour exprimer un fait à venir hypothétique. يعني كنستعملوه مع la conjonction si هي اللي كتعطينا la condition pour exprimer un fait à venir باش نعبرو على واحد الحدث اللي في المستقبل hypothétique، يعني اللي ماشي يقيني 100%، ولكن افتراضي. si tu n'as pas rendu ces livres demain tu auras une amende. إذا لم تعد الكتب غدا فسيتم تغريمك، يعني إلا ما رديتيش الكتب غدا راه غادي يعطيوك واحد الغرامة، غادي تخلص واحد الغرامة ديال الكتب اللي خديتي. إذا هنا عندنا لا كونديسيون سي، لا كونجونكسيون سي كتعبر لنا على واحد الحدث افونيغ اللي هو في المستقبل. هنا راه ماشي، هنا واخا استعملنا لو باسي كومبوزي ولكن راه كيعني راه في الفيتير، يعني الا ما رديتيش. هنا دوما هي اللي خلاتنا باش نقولوا هذا راه لو فيتير، يعني الا ما رديتيش غدا. واخا استعملنا لو باسي كومبوزي هنا راه ماشي في لو باسي، هنا كيقول الا ما رديتيش غدا، يعني دوما هي يوم غد، يعني إذا لم تعد الكتب يوم غد. يعني واخا استعملنا لو باسي كومبوزي هاد لو في راه ما كيهضرش على لو باسي ماشي الماضي، ولكن كيهضر على ان في افونيغ، يعني واحد الحدث اللي غادي يكون في المستقبل. يعني هنا سي الا ما رديتيش الكتب غدا غادي يكون عندك واحد الغرامة، غادي تخلص داكشي اللي ديتي. يعني ملي كتكون عندنا لا كونجونكسيون سي، يعني لو في افونيغ كيعبر على واحد الحدث اللي هو في المستقبل ايبوتيتيك افتراضي، يعني ما عرفناش واش غادي يتحقق ولا لا. اذا لو باسي كومبوزي، لو باسي كومبوزي فورماسيون اوكسيليير اتر او افوار، يعني كنستعملو لوكسيليير اتر او لا افوار في الانديكاتيف بريزون بليس لو بارتيسيب باسي. اذا شنو هو لو باسي كومبوزي؟ كيكون عندنا لوكسيليير اتر و افوار في لو بريزون دو لانديكاتيف بليس لو بارتيسيب باسي. هادي خاصها تحفظ سهلة. conjugaison des auxiliaires à l'indicatif présent هادو هما لي زوكسيليير المساعد، كيكون معاه واحد المساعد. يعني في باسي كومبوزي كنستعملو المساعد اتر او لا افوار. جو سوي تيي، جو سوي انا اكون، تيي انت تكون،
إلي هو يكون، إلي هي تكون، nous sommes نحن نكون، vous êtes أنتم تكونون، ils sont هم يكونون، elles sont هن يكن. le verbe avoir، le verbe être هو فعل الكينونة، إذا شي حاجة كتعلق بك انت بالشخصية ديالك. le verbe avoir هو فعل الامتلاك، شي حاجة كتكتسبها انت، يعني شديتي شي حاجة. جي أنا لدي، تيا أنت لديك، إلا هو لديه، إلا هي لديها، nous avons نحن لدينا، vous avez أنتم لديكم، elles ont هم لديهم، elles ont هن لديهن. إذن être هو فعل الكينونة، avoir فعل الامتلاك، شي حاجة كتمتلكها. إذن إلا ما عرفتوش واش نستعملو لوكسيلير être أو avoir، إذا كان لو فيرب كي اكسبريمي كيعبر على واحد الحدث اللي هو فعل الكينونة، يعني شي حاجة كتعلق به هو الكينونة ككائن، إذا نستعملو لوكسيلير être. إلا كان كيعبر على شي حاجة اللي اكتسبها أو كيمتلكها كنستعملو لوكسيلير avoir. إكزامبل، نديرو نماذج. جي كومبخي أنا فهمت. إذا هنا استعملنا لوكسيلير avoir، شي حاجة اللي كتكتسبها نتا، يعني الفهم اكتسبتيه نتا. ملي كيكون عندنا لوكسيلير افوار ما كنديروش لاكور دي بارتيسيب باسي، ولكن ملي كتكون عندنا لوكسيلير اتر جو سوي تي الى اخره كنديرو لاكور دي بارتيسيب باسي. الا كان فيمينا كنزيدو او، الا كان بلوريال كنزيدو اس، الا كان ماسكولين كنخليوه بارتيسيب باسي كما هو. اذا تي فوني، الا كنتي كتخاطب ولد كدير تي فوني باي على فاه، ولكن الا كنتي كتخاطب بنت في تي فوني كنزيدو واحد او على فاه، تي فوني كنديرو اي او. اذا كنديرو هنا لاكور، الا كانت بنت كنديرو او، الا كان ماسكولا كنخليوه كما هو. لاكور دي بارتيسيب باسي كيكون فقط الا كان عندنا لوكسيلير اتر. اذا هنا عندنا لوكسيلير افوار، لوكسيلير افوار. تي فوني انت جئت، تي فوني الا كنتي كتخاطب بنت انت جئتي. الى مونجي هو اكل، هو أكل، استعملنا لوكسيلير افوار. إذا حتى لهنا كيكون سهل الشرح. إذا ما بغيناش نطولو في الدرس، اللي ما فهمش شي حاجة كتبها في التعليق وغادي نزيد نشرحها لكم. حتى لهنا كنكونو سالينا درس لو باسي كومبوزي. إلا بغيتو الدروس الآخرين لي طون الأخرين بريزون سوا بريزون امبارفي اتسيتيرا غادي تلقاو رابط الشرح في قناة الوصف أسفل الفيديو. وحد موفق للجميع. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.